شو تريد؟ شنو تطق وياي صورة؟ اطق وياك صوره مال selfies. وين موبايلك؟ هذا. وينه؟ بكاميرا هذا؟ هذا كاميرتي. يلا طق وياي صورة، يلا تعال طق وياي. يعني شلون راح تطق وياي صورة؟ شلون راح؟ هاي يطلع له شعار هيك. شنو يطلع لك؟ هاي. تقول لك كاميرا ربع شنو؟ قامز. يقول اشعار مستمليه، هاي شنو؟ باوع، هذا المقطع اذا وصل 500 الف اربحك موبايل اعطيك من عندي. لا والله. والزهرة. شوف هذا الفيديو. اذا وصل 500 الف راح اربحك موبايل من شبس منصور سامي. بعد شو تريد؟ هاي سلامتك. من شبس منصور سامي الك موبايل اذا وصل هذا الفيديو 500 الف. 500 الف. يلا. مشاهده like. بس هو ما يريد، هو يطلع وجهه، انا راح اعطيه موبايل. بعد شو تريد؟ هاي سلامتك انا. خادم. خادم الحسين. من شبس منصور سامي طو like وراح اربحه موبايل 500 الف اذا وصل ما.